Hi everyone, today the video in the English just don't Arabic don't Arabic, don't Saudi, don't anything, just the English. So let's go. What? Alligator. What's the meaning of this? I don't know. So I want شو اسم الرسم بالإنجليزي يا ربي؟ I want من خيالي. Okay, راح نرسم flower اللي هو وردة طبعا. This is صلاة العصر. The round، يعني بعد the round بروح أصلي، بعدين أرجع أكمل المقطع. Okay، لا تنسون تصلون أنتم بعد. خلاص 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 خلاص. Yes, this. Okay, this good, not bad. Okay. Oh, I am شو اسمه؟ I am third. Okay, في first و second وأنا third. Okay، شو farm؟ وش معناته farm؟ Okay, farm, this is يعني flashback. The same order. This is my drawing. Yes. أعطوني رأيكم بال comment، أنا رسامة ولا لا؟ طبعا ما راح أسمع رأيكم إذا قلتوا إني مو رسامة، لأني رسامة أصلا. مو بأنا. Cat. It's so easy. It's so easy. Cat easy. طبعا أنا so فنانة بال English، أنا ممتازة في ال English. This is خلى المقطع أسهل لي، بس مو سهل درجة اللي كأني أمريكية، لكني أنا مو أمريكية، وأنا أمريكية وأفتخر. واللي مو يصدق إني أمريكية بحط لكم بطاقتي وبتشوفوني إني أمريكية، وتقول كفو أمريكية، كفو أمريكية، كفو كفو أمريكية. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay، بسم الله الرحمن الرحيم في كل اللغات تنطق بسم الله الرحمن الرحيم، لأن لغة الضاد هي لغة القرآن الكريم، اللغة العربية يعني. وبهذه المناسبة أن يوم العالمي للغة العربية سويت أنا يوم عالمي للغة الإنجليزية. ها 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 ها. عشان كذا سويت المقطع طبعا. ولا أنا I love the English. والله قطتي مرة جميلة جدا لدرجة ودك تطرش بوجهها، يصير عندها إذن وإذن لا. بسرعة الوقت بيخلص، قاعدة أتكلم عربي. معلش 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 يا جماعة الخير، بس أسوي؟ Okay, that's so good. بقي خلفية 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 خلفية، بسرعة خلفية، خلينا نحطها غامقة. Yeah. سرعة ما بقى وقت، وش ما تغير ولا شيء. Okay, that's so good. مرة أستاذتي السابقة قالت Oh, I am winner the second. Oh, that's so very إنجاز. This is my إنجاز بالنسبة لي. I love the Saudi Arabia. Smile. Okay, smile for you. The people. Everyone. Everyone. Very one. Yep. أتوقع. Face. Face. It's your Yeah, you are my home is the season, so go hard. Let's go. I want to know my friends and It's bright pink. On blank. Yes, I am Blink and Army and Stay and Itzy. and Midzi and Moi. Black. And what and Wins. Yep, I love the K-pop, but no, صح زين. But no very more يعني. في ما هذا مسطرة. وين ذكر. طبعا اذان الحين عندنا يا جماعة الخير، فعشان كذا. الله أكبر. اللهم يا رب هذه الدعوة التامة والصلاة الطيبة، آتي محمد الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إذا قلت هذا الدعاء بعد كل صلاة، يعني بعد كل أذان، ربي راح يشفع لكم، وهذا يمكن يدخلكم الجنة. No, this is so small. أجمعين. Guys, my نقاط is 20 holders. 89. شعره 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 نسيتيه. أنا بقول. Hi guys، كيف؟ 289. Okay, my spelling is so cool. I love my lover, my big fan, my fans. I love you all, but my hater، تفو عليكم. I hate my hater. This is a Blink. واحد اسمه Blink، الله يهدينا ويهديه. This is my draw. It's so cute. Yes. طبعا هذا this is so لازم برجع. هذا she is نوع من الفن. Oh, what's the winner? Please me, please. Oh, me المركز الثالث. Me a third. So don't draw. Okay, Apple معناتها جوال iPhone. طبعا راح ارسم جوال، بعدين نحط اول شيء اسود كسواد قلب العدو. أي واد هذا؟ طبعا راح نرسم iPad او جوال. I don't break. ارسم iPhone 11. ايش يبتسم؟ مو obvious. Okay, I missed the thing. أقصد نسيت شيء. حط ترجمة. أدري، بحط وش بيس. طيب. إيه. I love my iPad, but no very love. Love وسط. Love medium. Don't beg love. Love medium. Easy يعني. Love easy, but I am queens. I don't love my iPad. The same order. This is apple. هيدي block على الفيسبوك. طبعا يا جماعة الخير، ننتظر I just need the وقت يخلص علشان يعرضون time حقي. Okay، 1. Yes، خلص الوقت. Apple. Ugly, ugly, ugly. Okay, I want it winner. What? What? He is a draw apple food. ما am a draw apple. شو اسمه؟ iPhone or iPad or. anything. It's so ظلم, it's so ظلم بمعنى الكلمة. أحب أشكركم مرة على تفاعلكم الجامد. يعني كان أنا قاعدة أسوي مقطع حق ال50 مشترك، ولا جيت بنزله ألقى نفسي في 80 مشترك. يعني والله مرة شكرا لكم. يا رب إن ندخل نسوي مقطع، وإذا قدرت تسوي تجمع، مع إني أتوقع إن أغلبكم اللي يتابعون قناتي ما عندكم حساب روبلوكس. عادي عادي. الزبدة إن إذا سويت مقطع 100 مشترك بكون مرة فرحانة. فعشان كذا يا رب إنكم توصلوا 100 مشترك. ومرة شكرا، حتى كلمة شكرا ما توفيكم حقكم إنكم وصلتوني 80. تخيلوا، أنتم متخيلين إن يوم أنا نزلت أنا مقطع حق اللي قلدت شخصيات إتزي اللي من زمان كذا، بعدها بيوم أو يومين قلت خلينا نصور مقطع ال50، وأنا ما شفت مشتركيني. يعني آخر ما شفناهم يوم نزلت المقطع اللي حق قلدت شخصيات إتزي، وجيت بنزل المقطع أو حق ال50 مشترك اللي أشوف قناتي واصلة 80 مشترك. يعني صورتناه وبعدين جلسنا يومين كذا علشان بدأت المدرسة، بعدين خذيتها أسبوع كامل يعني ولا فتحت أنا المقطع. بعدين جيت أنا وقمت أمنتج المقطع، عدل بعض التفاصيل، وجيت بنزله اللي ألقى منزله إني شو اسمه إني عندي 80 مشترك. الزبدة شكرا مرة من أعماق القلب على تفاعلكم القوي ودعمكم الجبار. لا تنسون ال like. صبر. زبدة شكرا مرة على تفاعلكم، لا تنسون ال like والاشتراك، ونلقاكم في مقطع آخر. شكرا مرة. يلا bye.